ملك الكعكة العصرونية أبو عرب من 1981 بيعطينا أطيب لقمة. يعني أبو عرب تراث عايش معنا من أكثر من 50 سنة. الكعكة العصرونية حبيبي إذا بدك تبلش فيها بلش فيها صح يا جماعة. هاي كانت تاريخ، كانت قصة كبيرة ويعملوا لها هيك قوية. أيام العربيات كان مشهور بالزعتر والبيكون، بس هلا ليكوا تطلعوا بالحبش والأشقوان. واو ما أروع الحبش. ولسه كمان بدي أورجيكم ادهارات أكثر وأكثر. وتخيل شو فيها، لبنة وزيتون وزعتر، ومن الطرف قصة قصة. أما الأخيرة يا أصدقائي فهي أشقوان وعكاوي. خلصنا من أبو عرب القديم وجينا على أبو عرب الجديد. شوف رقة العجينة، طلع ورقة. لحظة شوي، طلعوا شوف، حطها هيك براسها من فوق مع قرمشتها وورقتها. شايف هاي؟ هاي أنا أتحداك تاكلها.